قاعدة حورية من النهار جات لهذا السوق ديال عزيب الدرعي، الله يعمرها دارنا دمتو وأحسن ما يرام، ما بقى لا شاغ بلا رصداع لا مشاكل لا والو. أما من قبل المجيهية كان كله مشاكل، أما دابا بلي جات نظماتو ودائما البيع والشراء أحسن ما يرام. احنا حصل لنا الشرف اللي جاب لنا الله هذه القيدة اللي واقفة معنا ولينا كنحسوها بحال وحدة منا وباغية لنا الصلاح ديالنا وباغية لنا النظافة ديالنا وكنحتارموها ولينا كنحتارموها على قبل المعاملة اللي كتعاملنا هي. سيدة باغا غير الصلاح ديال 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 المدينة كاملة ماشي غير عزيب الدرعي، لدرجة أنها مسكينة اليوم كتجري وكتغطي الخبز بيديها وكتغطي هي الله يعمرها دار. وحصل لنا الشرف باش تكون عندنا قيدة بحال هكا وكنفتخروا بها قدام الناس وقدام العامة كاملين، كنفتخروا بالله هذيك البنت جابها لنا الله. واخا المدينة ما عطاتناش شي وحدة اللي غتحرص على نظافتنا وعلى الصلاح ديالنا، عطانا الله هذيك بنت الناس اللي الحمد لله انها نعمة، هذه نحسبوها نعمة من عند الله جابها لنا الله هذيك السيدة. الله يعمرها دار قيدة، الله يعمرها دار، قايمة بالواجب ديالها، قايمة بكل شيء، جات داوات السوق، جات داوات مرد البال، موالي الحوت، زعما دايرة خير كثير فينا، الله يعمر ليها الدار. ولا مشينا للمقاطعة كتستقبلنا استقبال من داك الشيء، زعما الكذوب على ربي حرام. حرجات داوات دارت الدول السوق، دخلت كتعامل واحد الخطرة بقات ثلاثة الصباح ونشهد فيها واخا تكون جاية تسمع فيا. هو كلمة الحق نقولها، هي كتخدم قبل ما يكون هذا المرض، قبل ما يكون هذا الشيء كانت خدامة زعما مزيان، ما عندي ما نقول. الله يعمر ليها الدار، الله يكثر من أمثالها وحسن من ألف راجل. من أرجات الله يعمرها دار وشهادة لله، هذا هو الشيء اللي غنقول. أما اللي بغى يقول زعالك اللي بغى يقولوا شي حاجة يقولوا، أنا كندوي مضبوط بأن السيدة الله يعمرها دار. الله قبل ما تجي الحملة مزيانة معنا، قبل ما تجي الحملة مزيانة الله يعمرها دار مزيانة بخير ولا خير نظم الوقت. لا مشينا عند شي غرض في المقاطعة تقضي معنا الغراض واقفة مزيان. واش فرزية؟ لا ما كاينش، كاين المرأة كاين الراجل بحال بحال. الله يعمرها دار، الله يخليها لينا ويخليها لها والديها ويخلي لها صحيحتها. الله يعمرها دار، الله يعمر سيدي ربي يحفظها ويحفظها لوالديها. كتخدم معايا مزيان انا ومشاهدها كتهلا فيا، اي حاجه بغيتها ورقه ولا شي حاجه تقول لي مرحبا. ودروك يلاه كتهدي ثاني مرحبا، قالت لي تاخر على الدواء شويه نهار اللي بيديروا البلايص، قالت لي انا حافظه نعطيك بلاصه في ما كانوا البلايص تحول السوق نعطيك بلاصه راسك بخيره. الله كنا نعرفوا على القاعده كتدير العمل ديالها جيد، ما كديرش الفرزيات، كل واحد كتعطيه حقه، ما كديرش الضجه، كلشي مقاد، السوق منظم، ما كلشي مصايب هو هذاك. لا ديما كتعامل بهكذا بكل كلشي، ما كتزيد دير حتى شي حاجه هنايا، خدامه معنا معقول مزيان، كتنظمنا مزيان الحمد لله. اللي كتشوف عندها المقاطعه مثلا كتقوم معكم؟ كتقوم معنا عمل جيد. احتاجتوا شي حاجه كتقدم؟ اي حاجه، كنت رايح حنايا ديال السوق وعارف انا كلشي، كتصايب هذاك الشيء هو هذاك. كنتمناو يكونوا بحال قياد. كان عند الراجل مشى عندها على مشى عندها المقاطعه باش تعطيه واحد الجوز ديالي باش تعطيه الباسبور ديالو، قالوا لي هذا السيد، قال فاش قالت لي فاش خدام، قال انا كنت في المخزن، كنت في المسيره وكنت في سمو، ناضت بنفسها وعطاتو السلام، قالت لي انت راه قدوه للمغرب وقدوه للمجتمع. الله يعمرها دار، كنقولها الله يعمرها دار، كنقولها الله يعمرها دار. القيده مزيان الله يعمرها دار، كتبغي نلقى احترام، كتبغينا نكونوا مزيانين معاها، وحنا خاصنا شي حاجه باينه باش نديروا شي حاجه لروسنا، وهي راه خدامه مزيان، وحنا اللي ما قايميش بروسنا. وكتعامل معنا اكثر من هذه المعامله، لدرجه انك الا مشيتي عندها هي، الا مشيتي للمقاطعه كتدخلي عندها اون ديريكت، بلا ما تسناي النوبه ولا شي حاجه، وشكي وقول داك الشيء اللي بغيتي، وهي وتخرج عندك حتى البلاصه وتقول لك كاين، وتقاد وكتصالح عباد الله وتقاد عباد الله، وحقيقه بحال بنتنا وصافي. ديما كتعامل ديك الصرامه كتبان لك صعيبه ولا غير؟ لا هي ما صعيباش، ولاني كاينين في بعض الاوقات اللي خاصها تخدم الصرامه ديالها، كتخدمها كتعرف كيفاش، مهم كومان جوار كتعرف انت كتخدم الصرامه وكتعرف انت كتخدم اللطف. مهم بحال في هذه اللحظه اللي مع هاد الداء، مع هاد المصيبه، هاد الجائحه اللي جات، دابا كتعامل معنا بحال الاخوان، راه ولينا كنحسبوها خوتنا،
والله العظيم اللي كنحسبوها خطنا لدرجه انها كتدخل وسط عباد الله ودوي ودوي مع العيال اللي غاديه بولدها، تقول لها اختي راه حشومه عليك تخرجي ولدك. تلقى العباد الله دخلوا الله يرحم لكم الوالدين، ونعمه اعطاها لنا الله سبحانه وتعالى، والحمد لله الحمد لله.